خويا، رايدين نسألك سؤال. كم مرة زاحف البنية؟ بس مرة واحدة. عاد خذت الرقم، لا؟ ايه. عاشت ايدك. حبيبي. زين، كم مرة مضروب بوري بحياتك؟ ما مضروب بوري. ابد؟ ابد. زين، كم مرة انت ضارب بوري؟ هواي. ايش قد هو؟ هواي يعني. ترى هذا الولد يضرب بوري. زين، هسه زين، سؤال اخير هو. جواب. اذا فد يوم من الأيام تمشي انت وصاحبتك، ايه. خوش حكي، ووجه بوجه اخوها، شو تسوي؟ موقف صعب هذا. تطفر تبقى؟ شيء اكيد اطفر عشان ثاني. او تعوفها وحيدة فريدة؟ ايه. سلام. شلونك يا حبيبي؟ قلبي. خويا، في السؤال تجريء مو؟ كم مرة مضروب قول. بوري بحياتك؟ انواع البواري. يعني اول بور انت. انا؟ رحم الله والديك. زين، كم مرة زاحف البنية؟ مساء. من ساعة؟ عاشت ايدك. زين، كم مرة زاحف البنية وفشلتك؟ 5 ساعة. 5 ساعة. عاشت ايدك. ورد الولد. خويا، هذا السؤال راح اسالك اياه، يمكن ما حد سائل. ما حد سالي؟ ايه، كم مرة طابع الشاشة الزرقاء؟ أوب. السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. خويا، كم سؤال. جواب. كم مرة مضروب بور بحياتك؟ مرة واحدة. متأكد؟ متأكد. زين، كم مرة زاحف لك ورا بنية لاحقها ما مطيتك مليون؟ ولا مرة. ولا مفشلتك؟ ولا فشلتني. زين، كم مرة تضارب بنات بواري؟ مرجع. ايه. بس مرة واحدة. مرة واحدة؟ هي ضربتني بوري ورجعت لها. اوه. والله. عشت ايدك. انت عايش. انت تأسس خوي؟ انا اسسي. ايه. 6 مرات. 6 مرات، عشت ايدك. زين، كم مرة زاحف البنية وما مطيتك مجال؟ بس واحدة. بس وحدة. يلا، هسه اخويا راح يخابر خالته يقول لها لقيت لك رجل. وين ال speaker مالته؟ السماعة مالته. ها حمودي. محمد حمران، شلونك؟ اقول لك اعطيني خالتي. هاي هاي طبعا هاي. الو. ها خالة، الله يساعدك. الو. هلا، الله يساعدك، شلونك؟ الله يسعدك. شلون زينة؟ شلون صوتك ما يسمع، وين؟ اقول لك. الو. خالة. ها، شلونك؟ لقيت الاسرائيل. ها؟ لقيت الاسرائيل. انا والله عليك هاي مريم. ها. هاي مريم. كم مرة مضروب بور بحياتك؟ انا؟ ايه. مرة واحدة. مرة واحدة؟ اي والله. زين اخوي. اي. ايش قد مخلي خلطات؟ انا؟ اي. خلطات ما مخلي، بس يعني ذني السوالف الصغار. مثلي. تو شيل هاي. ويلا. ويلا. زين. اي. ايش قد تطول قدام المراية؟ والله نص ساعة. نص ساعة؟ اي، مطول اكثر شيء. اه، خوش. سؤال الاخ، كم مرة مضروب بور بحياتك؟ مرة أنا واحدة. سألتك. انت ضارب ايش قد؟ انا؟ ايه. ولا مرة. ولا مرة؟ اي والله. بريء، والله بريء.